السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذه الحصة هذه غنعرفوا شنو معنات لي زيفينمون انديبوندون وشنو معنات لي زيفينمون انكومباتيبل و لا بروبابيليتي كونديسيونيل. نبداو إن شاء الله. دونك هنا عندنا واحد لوغن فيه 12 كرة، 3 بول غيكونوا فيهم روج وعندهم الرقم ديالهم واحد، و 3 بول روج الرقم ديالهم جوج، و 6 فيغ الرقم ديالهم جوج. كيف ما قلت لكم في الحصة اللي فاتت، هنا غنحتاج ندير 3 لوغ، يعني 3 ديال الصنادق. اول حاجه نحط فيه الصنادق اللي بغاو هما، اذا روج روج 1 روج 1 روج 1 روج 2 روج 2 روج 2، و فيغ عندنا فيغ 2 فيغ 2 فيغ 2 فيغ 2 فيغ 2 فيغ 2 6. وغنزيدو كما قلت لكم دو لورن اخرين، واحد غير خاص غير بالالوان. دونك هنا عندنا 6 الارق، 6 روج و 6 فيغ، واحد خاص غير بالارقام. ارقام عندنا واحد واحد واحد، 3 منهم، وعندنا جوج في نهاية 9. ياك اول حاجه غنحسبو كاردينال اوميغا. قبل ما نحسبو كاردينال اوميغا خاصنا نعرفو قالك اونتيغ او هازار سيمولطانيمون دو بول، اذا غنخدمو بالسي. دونك كاردينال ديال اوميغا ايكال سي 2 من 12 ايكال. دونك نحسبو هادي سي 2 من 12 12 سي 2، دونك هي 66 كالا 66. هنا ليفينمون ا، ليفينمون ا عطاونا قالك لي دو بول تيغي بورتون لو ميم نومبر، اذا غنمشيو الخاصه بالارقام، اذا غيكونوا 2 2 و 1 1، يعني بي دو ا ايكال كاردينال دو ا سور كاردينال دو اوميغا، هي سي جوج من 9 بلس سي جوج من 3 على 66. نحسبو سي جوج من 9 هي 36 زائد 3 على 66 اللي هي 39 على 66. هنا غنسامبليفيو هي 13 على 22. من بعد ليفينمون بي، ليفينمون بي قال لك لي دو بول تيغي سون دو ميم كولور، اذا خصنا نمشي ناخذ دابا عندهم ميم كولور، اما يكونوا دو روج و دو فيغ. بي دو بي ايكال هي كاردينال دو بي على كاردينال اوميغا، اذا دو روج هي سي جوج من 6 بلس سي جوج من 6 على 66. نحسبوها هي 15، اذا 15 زائد 15 هي 30 على 66. 30 على 66 هي 6 على 11. من بعد قال لك كالكولي بي دو سي، كالكولي بي دو سي. دونك هنا عندنا السي، اذا السي شنو قال لك لي دو بول تيغي بورتون دو دي دو نومبر دون لا سوم ديالهم عطانا 3، اذا شنو غتكون؟ غتكون 2 اي 1، هما اللي جمعناهم غيعطينا 3. هاد 2 جوج زائد 1 هي 3. دونك بي دو سي ايكال، اذا الرقم جوج هي سي واحد من 9 فوا سي واحد من 3 على 66 ايكال. باش ما يبقاش ليسباس هنا نحسبوها من بعد هذا. دونك قلنا هي بي دو سي ايكال سي واحد من 9 فوا سي واحد من 3 على 66 اللي هي 27 على 66.
هي 9 على 22. تسعود من بعد 2A. 2A قال لك montrer que P ديال A intersection B. دونك A intersection B شنو معناتها؟ A intersection B. إذا A قال لك لي دو بول تيغي يكونوا دو ميم نومبر و B يكونوا دو ميم كولور. يعني شنو معناتها؟ خصو يكون عندهم نفس الرقم و ميم طون نفس اللون. يعني إما غتكون rouge 1 rouge 1 ou rouge 2 rouge 2 ou vert 2 vert 2. دونك هادو هما لي بوسيبيليتي اللي عندنا هنايا. دونك P2A inter B rouge 2 rouge 1 rouge 1. دونك عندنا يعني سي جوج من 3 حيت عندنا غير 3 كواري الرقم ديالهم واحد وهما غوج بلوس rouge 2 rouge 2 حتى هي سي جوج من 3 و vert 2 vert 2 سي جوج من 6 على 66. حسبوها. دونك هادي هي 3 هادي هي 3 ديجا كنا حسبنا سي جوج من 6 هي 15 على 66 هي 21 على 66 هي 7 على 22. دونك هنا كاين خطأ هنا هادي هي 7 على 22. من بعد لا كيسيون من بعد هادي بي. لا كيسيون بي قال لك لي زيفينمون A et B sont-elles indépendants. اذا هنا شنو معنات دو زيفينمون انديبوندون؟ عندنا قاعده اذا باش نعرفوا على ان دو زيفينمون واش هما انديبوندون ولا لا. اذا خاصنا نلقاو هاد العلاقه هادي خاصنا نلقاو بي دو A انتر بي ايكال بي دو A فوا بي دو بي. الا لقيتي هادي كتقول على انهم راهم انديبوندون. اذا حنا ديجا حاسبين بي دو A هنا غنديرو غير التعويض. دونك اون بي دو A فوا بي دو بي غنحسبوها هي قلنا 13 على 22 فوا 6 على 11. دونك قلنا 13 على 22 فوا 6 على 11 هي 39 على 121 على 121. إذا هادي ما كتساويش بي دو A انتر بي. دونك A et B ne sont pas indépendants. La question الأخرى عطانا في la question 3 sachant que l'événement B est réalisé calcule la probabilité pour que les deux boules tirées portant le même nombre. إذن هذا portant le même nombre هو l'événement A. وهنا قال لك sachant que l'événement B est réalisé. إذا il faut تسمع هاد sachant que كنعرفوا أنه البروبابيليتي كونديسيونيل. إذا شنو القاعدة كنديرو B أول حاجة نكتب لكم القاعدة ديالها بروبا كونديسيونيل هي هادي هي B. هنا اللي كيكون من ورا sachant que يعني هو B وهنا A. هنا هي P de A inter B على P de B يعني اللي كاينه لتحت. لا قلبتيهم غنمشي أكثر من خطأ. إذا هنا غنعوضو P de A inter B لقيناها قلنا هي يمكن 7 على 22 ولا ما شحال لقيناها نشوف 7 على 22. دونك هي 7 على 22 وهنا لتحت هذه هي 7 على 22 وهنا لقينا بي دو بي هي 6 على 11 يعني هي 7 على 22 فوا 11 على 6 اللي هي 7 على 12. هنا غنزيدكم
واحد البارتي اخرى هنايا اللي هي deux événements incompatibles. دونك هنا ناخدو deux événements incompatibles. اللي هما نسميهم A et B. إذا هنا لا بغينا نديمونطريو على أن واحد دو زيفينمون انكومباتيبل كنمشيو نشوفو لانترسيكسيون بيناتهم، يعني كنشوفو A انتر B. إلا كان لونسومبل فيد يعني راهما انكومباتيبل. شنو معنات لونسومبل فيد؟ يعني ما عندهمش شي حاجة مشتركة بيناتهم، ما كاينش شي حاجة كومان بيناتهم هما بجوج. دونك هذا هو دو زيفينمون انكومباتيبل. إذا خص يكون A انتر B إيكالا لونسومبل فيد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.